معقول. الظروف هو اللي تنخلي بلا من البلية، كل واحد وظروفه كي داير. واش الاخوان صافا مرتاحين؟ نتمنى الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في القناة ديال فريغاني، قناة اللي كتميز بالبساطة والعفويه وبزاف د الحوايج زوينين. الا كنتي اول مرة كتشوف المحتوى ديالي نبغي نقول لك مرحبا، الف مرحبا بك في القناة. اشترك معنا وخذ لك معلقه تفعيل الجرس وفرجه ممتعة. هذا ال vlog هذا جا هو spontané، خرج مع الاصدقاء ديالي، خلقناها في التشهيره، ضحكنا، نشطنا، تصورنا وسمرنا. يعني دوزنا واحد النهار اللي زوين. بالنسبة للمونتاج راه كان داكشي تا هو عفوي، حاولت ناخذ شي مناظر باش ندير بهم واحد ال cinématique. نتمنى الفيديو يعجبكم، ودابا لقدام ان شاء الله غادي نحاول نحسن من المونتاج ديالي. et peace. وفجأة عاوتاني vlog. زوينة هاد القضية هادي، ولكن غادي نحاولوا نجتهدوا من دابا لقدام ان شاء الله. الله يتشرف. حاول تمر تسمر. سمر تنمر. سمن وتنمر، سمر. انا غادي نسمر. سير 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 كوبا. كاين ما يتسمر هنا، بنا نسمروا شوية. ايه مرحبا. خويا مزيان. تعود. بخير. خويا خويا هادي سباب ال vlog عاد. خويا شي كلمة خايب. كلمة التشيره العشران. كنسمعك خويا، جبتي شي حاجة اللي تبوريشه. خويا التشيره الدراري ضايعين. الدراري الله يسر عليهم و bon courage للدراري. الدراري من يتقاتل. الحاجة اللي واحد النقطة اللي مهمة بتركز عليها، البلية شنو تقدر تقول عليها؟ البلية كل واحد حاجة مهمة الظروف، فعلا كل واحد الظروف ديالو، كل واحد كيتير البلية. لازم الله يعفو عليه يا ربي آمين، وبلا يا ربي يتقاتل، فهمتي، شوية الصبر والابتسامة وما يكون على خير ان شاء الله. كل واحد الله يسر عليه، وفيما كل واحد كما دار راسو راه يلقاه. الله يعطيك الخير. معقول. بلاد ما يتقاتل. يا ربي امين اخويا. معقول معقول. الظروف هو اللي تنخليه بلا من البلية، كل واحد وظروفه كي دايرة. كل واحد وكتحكم علينا. Vraiment. كتحكم علينا صاحبي، هي اللي كتحكم علينا. دابا اش نقول لك؟ تحياتي لك خويا. الله يعطيك الخير. الله أفكار يكبر بك. إيجابية، سعيد. أقسم بالله. الله يعطيك الخير. الله بارك الله يعزك. فيك. الله يكبر بك. الله ينورك. الله يعطيك الخير. من ساكنة معاد لاباس؟ والله الحمد ماشي مزيان لله. صافي. ابو الزكينو بنادم لك انا راه عاوتاني وليدك صدق تا صاحبي. يا ريت جعفر وليدي، ريت تعفر مرة مرة جعفر، ريت تعفر مرة مرة. ما كيقابلنا. القطاعي. إيه الضعيف، والنفس الامارة بالسوء. شحال هذه؟ هاد راه العرب والشلوح خذ اخاك اخا العنصرية. كيكونوا شوية ديال واحد شوية جراثيم كيكونوا المرض ضروري في الحياة، هذوك هما اللي كيزيدوا بك لقدام، حيت تقدر العرب. تعكز. شي خاص اللي يدفعك، دفع عليا بنادم. جا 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 روسي. شخصيا. What's up, how are you? I'm fine. I'm good, and you? I'm very good. تمام. ايوا I'm good. I'm good, good, good. ماشي good نيت، good وصافي. كاين good. واش بديت تسمع سمعت تا كان تا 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 تا. خدام. اجي ديهم مع هذا، يا ربي تحفظو، يا ربي تحفظو، اقسم بالله. والله الا كنتي تما هذا تحس به قسما بالله. تحية الصباغه، تتفيق الحرارة. تحية الصباغ. نعم. سيرني هذا المنظر اصاحبي، واه شو السكسو كي داير. خدمة نقية هذه، الله يسخ خدمة نقية. المعجب انا المعجب. أيوه. المعجب. المعجب. غنفاجئهم بواحد السؤال، عندي لي مفاجأة نسولك. مرحبا. ملي كترفض داكشي ديالك كيفاش كيكون رد الفعل ديالك؟ انا بالنسبة لي انا ما عندي عادي جدا، حيت أنا كتنرفز، ما كنتنرفزش، واصلا انا المهم شنو نقول لك القضية هي يعني الا كتعرف راسك اش كتسوى ما يهمش بين هادو، فهمتي؟ انا الا جيت عند شي وحده لها شرف كبير انا كتجي سامع فيسبوك هذا. لا لا. الا كترفض داكشي ديالك كيفاش كيكون رد الفعل ديالك؟ واه احساس واعر. وملي كتخون، كنفرح. ملي كتخونك؟ ملي كتخوني زعما خاندي دري انا. انا انت الله غادي كيقولوا هذا المثل الله يستسلم تمشي كلبه وتجي كلبه، فهمتي؟ هاو هاو ليندا. هذاك عليه. يلا اجي قال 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 باخ جعفر tendance. ديما معفر. ملي كتخون شي دري كيفاش كتكون ردة الفعل ديالك؟ منزعج جدا اخويا، راه اش نقول لك. كتولي هيك ياك؟ كتولي ماشي هيك، كتولي اش نقول لك. كتسمع. داك الفيلم ديال شاروخ انا كتفرج فيه. انا هو في واحد عنده بزاف. هذاك ديال صاحبي ديال هما ثاني. انديا، لا انديا. لا انديا اللي سميتها. جعفر ملي كتبغي تهضر مع شي دري وكترفضك كيفاش كتكون ردة الفعل ديالك؟ كتبغي تهضر معاه وكترفضك كيفاش كتولي؟ ياك ما هيك عاوتاني؟ كتخرج النيف ديالك كيطلع. كتولي زريقه. كتولي قال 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 قال. والله يا فرانك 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 صلاح. شو ملي كترفض صراحة شنو ردة الفعل ديالك؟ انا عادي ماشي مشكل، غلط. عادي ماشي مشكل. ملي كتخون شي وحده داك دي سعد الحب خلوه يقع. شوف ولكن بلاتي قبل ما تقطع ال vlog صبر. راه 2 دقائق غير ال vlog. وري الطريقة اللي غتخدم انت كيفاش تقصد. لا ولكن راه عارف هو. لا خص توري، هو سولني عطيتو فكرة. هو راه عارف اصاحبي. ياك عطيتك انا فكرة. اي حنا راه كنسمعك جعفر كنسمعك. لا بلاتي نعطي الفكرة ديالك انت زعما صاحبي. كنهضر مع صالح عنده خبره، فهمتي؟ لا لا بحال شو التواضع ديال السيد ديال جعفر، واخا عارف خلى الكلمة لصلاح. ولكن بلاتي كوب عليه. اخر كلمة. دري ديك النهار تلاقيت معاه صدفة، عنده كوبات زوينين فهمتي، خالقه في الحياة. كنسمعك خاي الزين. الله يحفظك. اش نقول لهم؟ علاش ندوي دابا هنا شي وحده تي دابا دور لهذا دور لهذا دور لهذا دور لهذا دور لهذا الشمس الاشياء يقول كوبا المشهورة. شخشخي انفخ. وفي هذه اللحظة مع الدراري ديال الشيره الحومه. عادل تحياتي لك اخويا. تحياتي لكم، الله يعز بكم، الله يكبر. انا دابا غادي تتلاقى مع اشطيط واسامة باسكار. الخلية. اجي نقول الخلية ديال الغاني. السي الغاني هو حار. قسما بالله الا عزيزين. رجوله. والله الا عزيزين. رجوله من الطفولة ومن البزوله. اوجا الدراري الزوينين. صراحة اللهم الدراري الزوينين. اسامة ماشي على جعفر. جعفر غادي كيتعفر. كاين اخويا. لا لاباس. اخويا عبد الغني. في هذه اللحظة هذه مع اخويا بريك. اخويا ربي تحياتي ليك. الله يحفظك ليا. الله يكبر بك. راك عزيز وغالي. الله يعز بك خويا، الله يكبر خويا بك. ماشي صاحبي. الله يحفظك ليا، الله يخطيك. وانا غادي حتى كنشوف على اليمين حتى كتبان لي واحد الحديدة في شكل، قلنا نمشيو ندخلوا نريحوا فيها ونشوفوا ال plan كيفاش داير. كاين فين تريح جعفر؟ كاين فين تريح؟ كي دايرة؟ كاع مش 6. خوات الحديدة ناضيه. كاع ناري. واش على الحديدة؟ والله تقديناها في سوق الجملة. لا لا الحديد نيت اللي كاين فيها، لا الحديد نيت اللي كاين فيها والدجاج. ور في الطوموبيل هادي حتى كنسمع واحد الصوت، بانكوزي بانكوزي لو بانكوزي. تحياتي. تا كاع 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 نار ترى ديالنا صاحبي ترى. عسيري. خفافيش خفافيش. ماشي مشكل. بانكوزي بانكوزي في الحياة. كاع نار شو دار فيها الضوء كي كيبان. خويا كاع نار وديما حتى خطر. ديما بالباله. تروان شارع الحضارة. بالباله. كوبا. جاي من هنا غندخل هنايا. فين هو فين هو جوليا؟ السلام عليكم، تحياتي لكم الخوت. تحية ليا خويا. اهلا اهلا اهلا. تحية انا. عبد الله كنحشم. زين كحشم ولا زينو؟ عبد الله ها هو. مع الشارع مع الدكة. شو هذا بيض لا دجاج الغزي ولا العدايوه. جايين مع شو الغزي ولا العبيد لا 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 الدري هذا قبول من عند الله سبحانه كيدخل لك مع الخاطر دواء عاوتاني وبدا كيسخن بدا كيسخن. والله حتى comique الدراري. ويلي كاسكيطه محطوطة كاسكيطه تماني ومخبي ليه كاسكيطه. ياو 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 يو يو يا. غني شي اغنية انا غنضرب لك. غني. غني انا. غني انا غنضرب. انت راه ما نعرفش، راه كنحشم. هذا غني لك خفيف دم، خفيف دم والله الا خفيف دم. والله الا كنحشم. العجينة داكشي مع سي ولا ما تعفرش جعفر، لا يلاه بدا كيدير ديك هو كيشوف الكاميرا هو كاع ما كيحشم بالكاميرا. لا ما عرفت واش من الكاميرا ولا من الكاميرا من المعني. انت دابا الله الا كتفضح فينا. لا استرنا الله يسترك، استرنا الله يفتحك. كتعنقوا. راه كنبغي كلشي اصاحبي انايا. هاد القضية شوف، هاد الغلط كنطيحوا فيه بزاف، اللي كيضرنا شي واحد اول حاجة كنفكروا فيها هي نضروه حتى حنايا. فالحاجه اللي كندير انا مبدئيا، مبدئيا اللي كندير الحاجة كنسامح اي واحد، والعدو ديالي هو النفس ديالي والشيطان. هي راه ماشي ساهله، ما ساهلاش، راه صعيبة على النفس ديال بنادم. اش اللي كيحرك بنادم راه غير النفسية ديالي. ما تصورنيش باش نبقى داوي، لا صورتيني راه غنسكت، راه قلت لك انا كنحشم. انا شوف غنستغل الفرصة، واحد الحاجة غنديرها ان شاء الله في التشارع، غندخل الثقافة ديال التصوير، كلشي يبدا يصور. يبان لك الحاجة غادية كتصور، يبان لك حميده غادي ندخل لهم سناب حتى للدار، كلشي. انا راه دزت من هذه المرحلة، ولكن انا هذيك المرحلة راه ما عمرني دزتها، ما تيطيحش ليا فين شنو واش غندوز. لا انت راه دزت، غندوز كاسير. ها هو داز، ولكن ماشي انا اللي دزت. ها هو داز. لا انت دزتي، انت غير انت دزتي من هنايا. انا عندي الصحة. شكرا شكرا. عرفتي علاش دابا كيدير؟ وانا جاي عاوتاني في la fin ديال ال vlog تنتلاقى مع الحسين. ديما ديما البلبلة، ديما البلبلة، الصورة الحمام بصراحة ديما.